السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد انتهاء الحرب الأهلية الكورية اللي اندلعت في فترة الخمسينيات من القرن العشرين ما بين قوات كوريا الشمالية المدعومة من الاتحاد السوفيتي وما بين كوريا الجنوبية المدعومة من الولايات المتحدة، تم تكليف الدكتور ويليام ماير واللي أصبح بعد كده كبير الأطباء النفسيين في الجيش الأمريكي بعمل دراسة وفحص 1000 جندي أمريكي تم تحريرهم ضمن أسرى الحرب لدى كوريا الشمالية عشان يتم الكشف عن واحدة من أخطر طرق الحرب النفسية اللي عرفتها البشرية حتى الآن وأشدها تدميرا للنفس البشرية. معسكرات اعتقال أسرى الحرب في كوريا الشمالية كانت من أفضل المعسكرات من ناحية معاملة الأسرى، يعني الأكل والشرب وكل متطلبات الحياة الأساسية كانت موجودة ومتوفرة، والتعذيب الجسدي ما كانش موجود في المعسكرات دي إلا في أضيق نطاق وفي حالات معدودة. والأغرب كمان إن المعسكرات نفسها لا كانت محاطة بأسلاك شائكة ولا حتى عليها حراسة مشددة وجنود وأسلحة زي أي معسكر اعتقال في الدنيا. ورغم كده مفيش حد من الأسرى فكر مجرد تفكير في محاولة الهرب. مع مميزات زي دي المفترض ان حالة الجنود النفسية تكون كويسة، يعني اكل وشرب ومفيش تعذيب ولا حتى اسلاك شائكة وكان ناقص يجيبوا لهم DVD. لكن اللي كان بيحصل ان عدد كبير من الجنود دول كانوا بيصابوا بحالة اكتئاب حاد، وبيفضل الواحد منهم رايح جاي في الكوخ بتاعه ويقعد يفكر في سبب يدفعه للاستمرار في الحياة وما يلاقيش. وبعد ما يقرر ان مفيش فايدة من مواصلة الحياة كان بيقعد في ركن الكوخ ويشد عليه البطانية، وخلال يومين بالكتير كان بيتكل ويموت بدون مرض محدد. معدل الوفيات في المعسكرات دي وصل ل 38%، وهي اعلى معدل وفيات لأسرى الحرب في تاريخ الولايات المتحدة. بحسب وصف الدكتور ويليام ماير الجنود في المعسكرات دي كانوا عايشين داخل زنازين حبس انفرادي، لكن الزنازين دي بدون حوائط سميكة ولا أبواب من الفولاذ، زنازين موجودة داخل عقولهم ونفوسهم، زنازين بناها بداخلهم مرض جديد سماه ماير مرض السلبية وانعدام المقاومة، وسماه الجنود مرض الاستسلام. هو ده اللي كان غريب شويتين. الهدف الأساسي للكوريين كان إن هو يخلي الجنود الأسرى دول جزر منعزلة لحرمانهم من الدعم العاطفي اللي بيحصل عليه الإنسان عموما من العلاقات الشخصية. وعشان يوصلوا للهدف ده استخدموا 4 وسائل. الوسيلة الأولى كانت تشجيع الوشاية. الكوريين كانوا بيشجعوا الجنود الامريكيين على الوشاية على بعضهم، والجندي اللي كان بيبلغ عن مخالفة عملها زميله كانوا بيدوله جايزة بسيطة، سيجارة، حتة حلاوة، اي بتنجان، المهم. وما كانوش بيعاقبوا الجندي اللي زميله وشى بيه باي عقاب، لان الهدف من الاسلوب ده هو كسر الروابط ونزع الثقة ما بينهم وبين بعض. الهدف كان تشويه صورتهم في نظر بعض بحيث ان محدش فيهم يكون جدير بالاحترام في نظر الاخرين، وبالتالي يكون الجندي الكوري اللي هو العدو افضل في نظر الجندي الامريكي الاسير من زملائه واخواته. وده هدف بيتم تحقيقه حاليا بطرق مختلفة، منها تشويه الاعلام المكثف لشخصية الشيخ او المتدين بشكل عام، ودي كانت الوسيلة الاولى. الوسيلة الثانية الترويج للنقد الذاتي الشديد. الكوريين كانوا بيعملوا مجموعات صغيرة من الجنود الأسرى ويخلوهم مش بس يعترفوا بالأشياء السيئة اللي عملوها في حياتهم، لا ده كمان كانوا بيعترفوا بالأشياء الجيدة اللي كانوا يقدروا يعملوها لكن فشلوا. والهدف من كده كان تقليل احترامهم لنفسهم ويخلوهم ينظروا لنفسهم نظرة اشمئزاز. The Islamic ideology or Islamist ideology is based on a concept of power and arrogance and being superior to others. You give them, number one, the feel of military defeat to allow reformation to happen. Number two, the feel of
Number two, the feel of mental defeat, which is by allowing and encouraging heavy criticism of the Islamic theology. Because when Muslims feel that some people in the West are telling them there is no problem with Islamic teaching, or religion preach peace, and there is nothing wrong with the teaching, it's all poverty and lack of education, why then they will reform? If you told me that I don't have a disease, why I should take medication? This is what's happening now in the world. Heavy criticism of Islamic ideology and theology and encouraging it is vital, because it will put pressure on Muslims to say, oh, there is something wrong, let us try to accept or adopt other forms of teaching. And by these two mechanisms, military defeat and ideological defeat, the reformation can happen and change can start. الوسيلة الثالثة كسر الشعور بالولاء للآخرين. شعور البشر بأن عليهم واجب ما تجاه غيرهم كأفراد أو كمجتمع هو ده اللي بيؤدي إلى التعاون والجماعية. وهدف الكوريين من كسر الشعور ده عند الجنود الأمريكيين كان استبدال الجماعية بإعلاء المصلحة الفردية عند كل واحد فيهم، وإنهم يجعلوا القيمة الوحيدة اللي بيعظمها في الحياة هي مصلحته الشخصية وفقط. في واحدة من الحوادث اللي وردت في تقرير ويليام ماير، وقف 40 جندي يتفرجوا على زميلهم الغاضب وهو بيرمي 3 من زمايلهم المرضى بره الكوخ الخاص بيهم عشان يموتوا من البرد في العراء، ومحدش فيهم حاول حتى يوجه له اللوم. ولما اتسألوا ليه ما عملوش اي حاجة لمنعه، قالوا لان دي مش وظيفتنا. الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، ومن رأى منكم منكرا فليغيره، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وغيرها من القيم اللي بيؤكد عليها الإسلام واللي بترسخ شعور المسلم بالالتزام تجاه غيره. القيم دي هي العمود الفقري للمجتمع. تيجي بنت تقول لزميلتها مثلا ما تلبسيش قصير، لا ما بيقولوش كده، ما البسي حجاب عشان خاطر ربنا، عشان الشعر حرام. هي هنا بتتكلم بصفتها وكيلا عن الله، فبتقول زميلتها التانية دي انه بحق هذه الوكالة انا بنقل لك رسالة. طبعا ما فيش حد ابدا منهم بين لنا سند الوكالة. انت مين اصلا ولاك انك يعني حضرتك تدافع عن الدين؟ مين اداك الرخصة؟ انت مش تدافع عن الدين. بتشوف نعم. انه بيقفوا في الشارع يبوسوا بعض قبلات خارجه قوي والبوليس يحميهم، والبوليس يحميهم، ومحدش بيقول لهم انتوا بتعملوا ايه. بالعكس الناس بتبقى سعيده انه ده بيحصل، ويصوروهم لانه شايفين قصه. انا مثلا قعدت قدام ست عندها مثلا مره في بار كده، ست يجي والله 80 سنه ومعاها واحد صاحبها مش جوزها عنده 80 سنه، بيبوسوا بعض، بيشربوا شامبانيا وعمالين يبوسوا بعض وبيضحكوا وهم وشهم كله مكرمش وعواجيز. قد ايه انا كنت سعيده بالمشهد ده. انا قلتها مره من المرات ان انا مع ترخيص بيوت دعاره. كل راجل متزوج عنده 4 نساء وبعد خرج للشارع والقاص بيا باغيه نقدم معاها، ما عمل شيء، ما زناش، نقدم معاها باغيه، عندها الحق باش تقوم بالبغاء نتاعها. انا ارى ان الجنس عموما حريه شخصيه. الجنس بشكل عام لا خارج اطار الجواز ولا جوه الجواز، ولا الجنس بعد سن معين اللي هو سن الطفوله لما يعدي وندخل في مرحله الشباب، هو اختيار شخصي ليس له اي اعتبارات من الاخرين. الوسيله الرابعه والاخيره هي حجب اي دعم عاطفي. الكوريين كانوا بيصدروا للجنود فقط الأخبار السلبية اللي تحطم معنوياتهم، وأي أخبار ممكن تؤدي لرفع معنوياتهم وهمتهم كانوا بيحجبوها عنهم. خلال فترة الأسر كان في رسائل بتوصل للجنود من قرايبهم فكانوا بيمنعوها. أي رسالة مفرحة أو أي خبر يدعمهم نفسيا كانوا بيمنعوا، واي رسائل فيها اخبار تزيد من احباطهم اكتر فكان بيتم تسليمهم الرسائل دي فورا، زي مثلا خبر وفاة احد الاقارب او رسالة الجندي من زوجته بتبلغه ان هي قررت تنفض له وتسيبه وتعيش حياتها براحتها. الهدف كان وضعهم تحت ضغط، احباط شديد ومستمر وشعور ساحق بفقدان الامل. وحاليا طبعا قطيع العلمانيين في بلادنا بينفذوا الخطة كما يقول الكتاب، بيقوموا بالدور ده لأسيادهم على أكمل وجه. أي خبر عن إنجاز لعالم مسلم أو عالمة مسلمة ملتزمة بالحجاب، أو حتى في مجالات تانية زي الرياضة أو غيرها، أو أي خبر يشعرك بالفخر كمسلم، هتلاقيهم بيعملوا
حاجة من التلاتة. أول حاجة إنهم يتجاهلوا الخبر تماما، وده اللي بيحصل في الغالب. تاني حاجة إنهم بيتركوا الإنجاز نفسه ويبدأوا ينسبوا الفضل كله لأسيادهم في الغرب اللي تكرموا وتعطفوا وسمحوا للمسلم إن هو ينجح ويعمل الإنجاز ده، رغم إن الحكاية كلها مصلحة. لأن الغرب لو مش هيستفيد من المسلم لو عمل كده، مش هيستغله ومش هيسمح له إن هو ينجح. لكن ما علينا. الخيار الثالث اللي بيعملوه انهم يتجاهلوا كون صاحب الانجاز ده هو شخص مسلم، ويبداوا يكلموه بشكل قومي، يعني ده مصري، سوري، مغربي، او من اصول فلسطينيه وهكذا. وفي المقابل اي خبر عن مسلم ارتكب جريمه او فعل سيء بيتم نشره مره واثنين وثلاثه وعشرة والف، ودايما بيأكدوا على كونه مسلم. وتلاقي بقى الصفحات كلها مسخرة، والمواقع والبرامج والفيديوهات لمناقشة الأسباب والدوافع، مع محاولات مستميتة لربطها مش بس بالشخص، لا ده بدين الشخص، بالإسلام، بكل الوسائل التدليسية الممكنة بيعملوا ده. الجنود الأسرى دول لو كانوا مدركين لحقيقة الوسائل اللي بيعملها الكوريين معاهم، ما كانوش أبدا هيقعوا فريسة للاكتئاب المميت، ولا كانوا هيرموا نفسهم في حضن أعدائهم. الوعي مش رفاهية، وده سبب الحلقة. لا تنسوني وأهلي من الدعاء. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.